الكلام ده للطيبين اللي مش عاجبيه. يا طيب، ياللي ربنا اختارك ونجاك عشان هبته تبقى ليك، اوعى في يوم تزعل انها فيك. الطيبة مش عبط ولا خبل ولا هطل، واللي يقولها يبقى غيران وحاسد نعمة مش فيه. واوعى في يوم تزعل لما يقولوها لك. عايزك كده تفرح وتشكر الخالق انه اداهالك، ودايما تحمده وتطلبها من ربنا انه يخليها لك. ده طيبة طيبة نفس وخلق وقلوب، الطيبة طيبة ايد وعين ولسان، مش مجرد صفة بتتقال والسلام. اللي يعرفوا معناها يتمنوا تكون فيهم، واللي يجي في يوم يقول لك مشكلتك انك طيب، قول له يا راجل يا طيب، الطيبة دي ميزة، وان الطيبة مش غباء، ده نعمة فقدها الأغبياء. والاحترام عندي قبل الكلام، وان قلت في يوم كلمة ما جرحش ولا هين بيها. ده الصدق والاحترام والتواضع والأدب من شيم الكرام. أتعجب وأتأسف على أشخاص يرون الحياة بمنظور مختلف، بحجة إن الدنيا عايزة كده. بيشوفوا الكذب شطارة وذكاء، والطيبة هبل وغباء. بيشوفوا التملق وسيلة للغاية، والتواضع مهانة وبداية النهاية. بيشوفوا التكبر وشوفة الحال وجاهة، وفي الصدق والأدب نقيصة وحماقة. بيشوفوا الوقاحة شجاعة، وفي الاحترام سذاجة. أشخاص بتشوف الحياة من منطلق الأنانية وحب الذات، والغاية تبرر الوسيلة حتى على حساب المبادئ والأخلاق والآخرين. لشدة الأسف بيفوجوا كتير، بس هيكون لحد امتى؟ سلام.